السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم مع قراءة بنكنا. كما العاده دائما الجديد، دائما شقق في المتناول الجميع. وكذلك اليوم غادي نعرفكم على دوبليكس رخيصه وزوينه بطبيعه الحال، اللي فيها بزاف د المواصفات عاليه الجوده، وكذلك على قد الجيب. كما تنقولوا على قد الجيب، شحال من واحد الله يحسن العوان تيبغي شقه دوبليكس، يعني الفوق والتحت في نفس السكنه في نفس التيتر، وكذلك تيبغي يتفطح مع وليداته ولا مع العائله. اذا اليوم جبت لكم شقه اللي تبارك الله دوبليكس، اللي فيها جوج مستويات. غادي تعرفوا معايا الثمن، وغادي تعرفوا معايا المساحه، وكذلك غادي تعرفوا معايا الموقع. كلشي هذا الشيء ان شاء الله في هذا الفيديو اللي غادي تشوفوا معايا مشاهدينا الكرام مباشره من عين المكان مشاهدينا الكرام. وكذلك غادي تسمعوا الثمن اللي جد مناسب، وغادي نقول لكم في بدايه الفيديو بطبيعه الحال الثمن ديال 50 مليون غتشري لك دوبليكس حدا مرجان ديكاتلون بجميع المواصفات العاليه الجوده اللي فيها، وكذلك تبارك الله فيها ما يدار بهذا المعنى هذا وعلى قد الجيب. اذا المساحه غادي نقول لكم 150 145 متر ما بين الفوق والتحت مشاهدينا الكرام. في هذا المطبخ اللي تشوفوا معايا مشاهدينا الكرام فيه اتساع زائد لاكور والشمش كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام، اللي تبارك الله عجبنا بهذا الديزاين هذا اللي فيه تبارك الله متسع. كذلك هنايا عندك الخرجه اللاكور مشاهدينا الكرام، يعني تشوفوا معايا عندك هنا لاكور الخرجه ديالو بطبيعه الحال. هذا لاكور اللي ديالك بطبيعه الحال في هذا الدوبليكس هذه. وبالنسبه لهذا المستوى فيه صالون كبير اللي هو هذا مشاهدينا الكرام، صالون اللي عندنا كبير هنايا في لونطري، زائد طواليت بلديه، زائد دوش اللي هنايا مشاهدينا الكرام، زائد طواليت روميه. كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام دائما تنبقاو في واحد لاكاليتي ممتازه بالنسبه لهذا الدوبليكس. الصباغه كلها بلاتينيه مشاهدينا الكرام. وعندنا كوزينه اللي تبارك الله كبيره وفيها لاكور وفيها ما يدار بهذا المعنى هذا. وعندنا هنايا يعني غرفه واحده في هذا المستوى. اذا تبارك الله المساحه مشاهدينا الكرام اللي فيها الدوبليكس كما قلت لكم 150 متر 145 متر تقريبا. كذلك مشاهدينا الكرام الثمن راه جد مناسب، والموقع ممتاز حدا ديكاتلون مدينه مكناس مرجان سوبر مارشي. اذا هنايا في هذا المستوى مشاهدينا الكرام يعني عندنا صالون كبير مفروق هنا بهذه المرباه هذه، كذلك فيه مواصفات عاليه الجوده. وكذلك عندنا هنايا الدروج باش نطلعوا للمستوى الثاني. اذا المستوى الثاني مشاهدينا الكرام هو هذا المستوى الثاني اللي بطبيعه الحال اللي فيه صالون كبير كذلك كيتضاف للدوبليكس. اذا عندنا جوج صالونات كبارين كما تشوفوا، التهويه والصالون يعني داخله له الشمس داخله له التهويه الى اخره. عندنا هنايا كما تشوفوا في هذا المستوى عندنا غرفه الثانيه هي هذه مشاهدينا الكرام، غرفه ثانيه بالنسبه للدوبليكس. عندنا دوش واحد اخر بطبيعه الحال في هذا المستوى، والمفاجاه هو بيت النعاس اللي فيه كذلك الدوش ديالو والبلاكار. اذا عندنا ثلاثه ديال الدوشات ما شاء الله تبارك الله، ثلاثه ديال الدوشات مشاهدينا الكرام في هذا المستوى يعني في هذا الدوبليكس عفوا. وعندنا بلاكار اللي تشوفوا مشاهدينا الكرام وتشوفوا الشمس تبارك الله فين داخله. اذا بالنسبه للعقارات بنكنا هذا الدوبليكس هذا مشاهدينا الكرام هو ممتاز بطبيعه الحال، فيه مواصفات عاليه الجوده، ثلاثه الغرف اللي كبارين، جوج صالونات كذلك اللي كبارين، والفصاله ديالو مهمه وعطات يعني واحد الدوبليكس اللي ممتازه، ثلاثه الغرف وكوزينه كبيره. اذا نذكركم مشاهدينا الكرام حنا التواجد ديالنا يعني بطبيعه الحال التواجد ديالنا في مدينه مكناس في حي مرجان جديد ديكاتلون. حي مرجان اللي معروف مشاهدينا الكرام بالزئه الجديده، البنيه التحتيه كذلك ممتازه، وكذلك كما تشوفوا لا فينيسيو كلها ممتازه، لا فينيسيو ديال الصباغه بلاتينيه، زائد شريجمات في الصالون، زائد بزاف ديال الامور اللي تطيح لكم في الصوره هي زوينه بطبيعه الحال. اذا هنايا مشاهدينا الكرام عندنا صالون كبير زائد صالون كبير في المستوى الثاني. عندنا ثلاثه الغرف، عندنا ثلاثه ديال الحمامات بالثمن مشاهدينا الكرام جد مناسب. هنايا لاحظتوا مشاهدينا الكرام عندنا كوزينه كبيره، كوزينه بطبيعه الحال اللي مجلجه فيها بلاكارات لتحت، فيها هنايا ما يدار، فيها هذا اللاكور هذا اللي تشوفوا مشاهدينا الكرام فيه لانستالاسيون ديال ماكينه الصابون، في المسائل بزاف ديال الامور. هنايا كاينه التهويه، كاين الضوء بالنسبه للكوزينه، وكذلك كاين الطراجيات اللي زويونين بالنسبه للكوزينه اللي عطاتنا دوبليكس رخيصه، ودوبليكس في موقع ممتاز، ودوبليكس اللي تمتاز بثلاثه الغرف كبارين، ثلاثه الحمامات وجوج صالونات كبارين، بالاضافه الى بزاف الامور زويونه مشاهدينا الكرام. اذا هادشي كامل بثمن 50 مليون وقابل للنقاش، ثمن جد مناسب، كاليتي ممتازه، فينيسيو رائعه. تبارك الله عليكم مشاهدينا الكرام. نتمنى انني ما طولتش عليكم وعطيتكم الماكسيموم ديال المعلومات، وكذلك
نتلاقاو في فيديو جديد على قناتكم عقارات بنكنا. اذا تبارك الله عليكم وفرجه ممتعه، وما تنساوش انكم تدعمونا باللايكات باش تكونوا جديد العقاري في مدينه مكناس.